السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ بصحة فطوركم. قولوا لي كيفاش جاكم هذا الوليد هذا الياس الحسيني، المهاجم المخضرم اللي باقي صغير وما كرهتوش انا يلعب في الاولمبياد اللي جايين ان شاء الله في شهر 6 مع الزلزولي ومع بوشواري ومع السيباري، ويزيد يتطلق معاهم، وهذا راه غادي نحتاجوه في المنتخب. وعلاش لا؟ زعما كيبان لي العمر ديالو مناسب انه يجي يلعب مع الدراري اللي كاينين دابا في المنتخب الاول، حيت ما بقاش شي حاجة ديال الصغور، ولا راكم شوية لامين يامال، يعني ما بقاش شي حاجة ديال واحد صغير واحد كبير، دابا ولاو تيدخلوا الصغار مع المنتخبات الكبار. فما كرهش هاد الدري هذا الحسيني زعما يتخاد بيدو ويجي للمنتخب المغربي، يا اما يلعب مع الاولمبياد مع الدراري، يا اما يلعب مع المنتخب الكبار. المهم هاد الدري هذا زويون، مهاجم قناص كما تنقولوا، كيشبه الكافاني. هذا هو كافاني المغرب، ها انتم هو كافاني المغرب كما كتشوفوا. يعني يا سلام، كنتمناو من الله انه يتخذ بعين الاعتبار هذا الدريري هذا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.